شوف هنا هاد الوليدات زادوا ميتين، وهذاك الشيء علاش دابا هي مسكينه ما يأساتش، بقات كتلحس فيهم وكتجرب وكتعاود تجرب باش ينوضوا. ها تشوف مساكن، شوف هما راه تزادوا ميتين. علاش؟ لان ما كايناش مراقبة، ما شافوهمش، حيت كون شافوهم هذيك الساعة غادي تكون ان شاء الله غادي كان غيكون. شوف ثاني نهضر في الواقع، قدر الله ما شاء فعل، لا ما نبقاو نقولوا ثاني نلوموا في بعضياتنا. قدر الله ما شاء فعل، اللي عطى الله عطاه، كتاب ليهم انهم غادي يموتوا، واخا يتزادوا واخا يكبروا كاع غادي يموتوا، فهمتي؟ حيت هذاك الشيء ديال الله سبحانه وتعالى، قدر الله ما شاء فعل، صافي. غير هو الانسان كيبقى فيه شوية الحال، ولكن ما عنده ما يدير. جوج تويمات مساكن، شوية مسكينه كتحاول تقعد فيهم، ولكن والو كيستجبوش. علاش؟ لانهم ماتوا، ولا اله الا الله.